بعد الانتقادات التي وجهت لفرنسا في الأسابيع الماضية، هناك حملة مقاطعة. ما هو رد فعلكم على هذه الحملة؟ هذا شيء غير لائق وندينه وأدينه. هذا شيء غير لائق وندينه وأدينه. De esa que me dieron cuando trabajé. ¿Pero cuántos días en total, más o menos? Más o menos. 7, por ahí ya más. السلام عليكم. خرج علينا مكروه وكأنه يخاطب مجموعة من العلمانيين وليس المسلمين ليقول لنا: أنا آسف، أنا ملزم بالدستور العلماني ولا أستطيع أن أمنع هذه الرسومات الساخرة. هذا حق يكفله النظام العلماني، وسأظل أدافع عن حق رسم هذه الرسومات، وهذه الرسومات لا تعبر بالضرورة عن آرائي الشخصية. هذا ملخص لقاء هذا الشخص على قناة الجزيرة. وهذا أمر غير مقبول، لأنكم تفهمون ما يحصل في موضوع الكاريكاتورات، لأن في فرنسا وهو بلد ذو سيادة فإن القانون الذي يريده الشعب ذو السيادة هو الذي يطبق. وأنا صدرت عني تصريحات لتهدئة الأوضاع، وأقول إنني لن أتخلى عن هذا الحق، وأقول إنني لن أتخلى عن هذا الحق، لأن هذا يكون ضد الدستور ويعتبر خسارة مروعة لنا في سيادتنا. لن أتخلى عن هذا الحق لأن الدستور يكفل هذا الحق. حق السخرية من الأنبياء ومن النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو حق علماني يكفله الدستور الفرنسي، فلا أستطيع، ليس لدي القدرة أن أمنع هذا الحق. ثم من أنا لأقول لهم إن هناك دينا يواجه مشكلة مع هذا الرسم أو هذه الكلمة فيجب أن أمنعها؟ لا يمكنني فعل ذلك، لا يمكنني فعل ذلك، لا يمكنني فعل ذلك. كنا نظلم هذا الرجل مسكين. العلمانية الكخة هي التي تجبره أن يلتزم بالدفاع عن هذه الرسوم الساخرة. المصيبة ليست هنا فقط، المصيبة أنه يطلب منا نحن المسلمون عباد الله أتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، يطلب منا أن نعينه على الدفاع عن هذه الرسوم المسيئة للنبي صلى الله عليه وسلم. يطلب منا أن نكفر بالله علنا. شفتوا المصيبة؟ أقول وبكل تواضع وصداقة بكل معنى الكلمة مع كل المسلمين: لا تسيئوا فهم حرية التعبير في فرنسا، فهي ليست بأي حال شيئا يتعرض لكم أو يجرحكم، ولكن أعينوني على الدفاع عنها، ولكن أعينوني على الدفاع عنها، ولكن أعينوني على الدفاع عنها. أعينوني على الدفاع عن حرية هذه الرسوم المسيئة للنبي صلى الله عليه وسلم. إذا جرت السخرية من النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولم نهتم بذلك ولم نتخذ موقفا حازما ضد هذا المجرم ولم تتمعر وجوهنا غضبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فسوف يصبح الإسلام رخيصا في قلوبنا، سيقل اعتزازنا بديننا، بل ويطلب منا أن نعينه على الدفاع عن حق السخرية من النبي صلى الله عليه وسلم. السخرية من الأنبياء أصبحت حقا في النظام العلماني. يطلب منا أن نكفر بربنا، يطلب منا أن نضيع آخرتنا، أن نفسد ديننا باسم حق الدفاع عن حرية التعبير، باسم العلمانية الذي يسخر من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه ليست مجرد سخرية، هذا تهديد لعقيدتي، هذا اختبار لعزة الإسلام في قلبي. يريدون منا أن تخفض غيرتنا على النبي صلى الله عليه وسلم، أن تخفض غيرتنا على قرآننا، وإذا لم نفعل ذلك فنحن متشددون، إسلام راديكالي متشدد. إذا كانت العلمانية لا تستطيع توفير مناخ آمن تعايشي يحفظ ديننا، يحفظ مقدساتنا، فالأزمة هي أزمة علمانية وليست أزمة إسلام. العلمانية لا تفهم حق الآخر في ألا يمس أحد مقدساته. من حقي ألا يمس أحد مقدساتي، لكن العلمانية لا تفهم هذا الحق، لا تفهم هذا الحق. وهذه مشكلة في بنية العلمانية نفسها، مشكلة في بنية النظام العلماني. كيف تدعي العلمانية أنها تعايشية وهي في كل لحظة
تهدد إيماني، تريد مني أن أطبع مع السخرية من نبيي صلى الله عليه وسلم، تريد مني أن أرى هذه السخرية وأضحك معهم، وإلا فأنا أصولي متشدد راديكالي. عندما تطلب من المسلمين أن يعينوك على السخرية من النبي صلى الله عليه وسلم يا مكروه، فهذا ليس له مسمى في الإسلام إلا الكفر. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. يريد منا أن نعينه على السخرية من الله ورسله، يريد منا أن نكفر حتى نصبح كيوت في النظام العلماني. لكن يا ترى ما هو سبب هذا القرف الذي يفرزه من فمه؟ ما مصدر هذا الغباء الذي يتفوه به هذا الشخص؟ مصدر كل ذلك أنه علماني، وأن هذا هو إفراز العالمانية، وعلى ما يسمى غالبا بالعلمانية. هذه الكلمة المعقدة جدا والتي تثير الكثير من سوء الفهم. العالمانية معقدة جدا وتثير الكثير من سوء الفهم. العالمانية يا مكروه تثير الكفر. العالمانية غير تعايشية بالمرة. لا أستطيع أن أتعايش كمسلم ملتزم بديني في ظل نظام علماني بأريحية، فهي لا تمنع من السخرية من ديني، بل وتطلب مني أن أقبل بهذه السخرية من ديني. إنها ليست تعايشية بالمرة، بل إن قوام العالمانية أصلا على عزل الدين جانبا، على إزاحة الدين، تزيح الدين من مركز حياة الدولة وحياة المجتمع وحياة الناس. إذن هي ليست تعايشية مع إنسان يريد أن يلتزم بدينه خارج المسجد كما داخل المسجد. العالمانية فقط تعايشية مع شخص إما أن يكون ملحدا كافرا بربه كافرا بأنبيائه ورسله، أو مع شخص يعتبر الدين مجرد طقوس. وبلدنا له تاريخه، وتاريخ بلدنا هو أنه بنى الشأن العام أو المصلحة العامة بإخراجها من الدين نوعا ما، وهذا ما يسمى غالبا بالعلمانية. العالمانية هي عزل الدين عن الدولة. ده كلام مكروه. هذه هي العالمانية. في العالمانية من يقرر القيمة والمعنى والصواب والخطأ والمباح والممنوع هم البشر. البشر هم من يقرر هذا، وليس الدين وليس الوحي الإلهي. هذا هو تعريف العالمانية. الكلام ده خطير جدا، مهم جدا. الذي يقرر المباح والممنوع في النظام العلماني هم البشر وليس رب البشر. قوانيننا منبثقة من الشعب الفرنسي، فإن القانون الذي يريده الشعب ذو السيادة هو الذي يطبق. قوانيننا منبثقة من الشعب، القانون الذي يريده الشعب هو الذي يطبق. القيمة والمعنى والمباح والممنوع يقررهم الناس وليس رب الناس، يقررهم الشعب وليس رب العالمين سبحانه. يعني مثلا مجموعة من الناس يرون أن الزنا بالتراضي مباح، إذن يصير الزنا بالتراضي مباحا. البشر هم من يشرع وليس رب البشر سبحانه. وهذه أكبر مصيبة في العالمانية على الإطلاق، أن البشر هم من يشرع. هذا يسمم القيمة، يسمم المعنى، يفسد المعنى، لأن الناس لا يملكون أصلا تحديد ما هو الصواب والخطأ، المباح والممنوع. كيف يحدد البشر المباح والممنوع من عند أنفسهم؟ كيف؟ في كل مرة في كل تشريع سوف يخضعون للأهواء والنزوات وليس الحق المطلق. النازية العالمانية قررت أن إبادة الأعراق البشرية الأدنى أمر مباح. يجوز في النازية العالمانية أن تبيد البشر الأدنى منك، وبالفعل أبيد ملايين البشر باسم العالمانية، باسم موافقة الشعب الألماني. فالبشر لا مانع عقلي من أن يتفقوا على إبادة وهذا حصل. لا مانع عقلي أن يتفقوا على إباحة وتحليل أكبر الجرائم، وهذا حصل. أصبحت الإبادة أمرا مباحا، أصبحت أكبر الجرائم أمرا مباحا. مصيبة، والله مصيبة. وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. وها هو الشعب الفرنسي يرى أن هذه الرسوم المسيئة للنبي صلى الله عليه وسلم أمر مباح، إذن يجوز رسم هذه الرسوم.
ولا حق لأحد في أن يعترض. البشر في النظام العلماني اتفقوا على جواز هذه الرسوم، إذن لابد أن نقبل بهذه الرسوم. هذه هي العلمانية. ومن الهام أن ندافع عنه لأن هذا هو القانون الذي يريده الشعب الفرنسي. هذا الرجل يفضح العلمانية، يبينها بصورتها الحقيقية، بصورتها التي يخفيها عنا دعاة العلمانية العرب. من الهام أن ندافع عن هذا الرسم الساخر. لماذا يا مكروه؟ لأن الشعب الفرنسي يريد ذلك، يبيح هذا الأمر. إذا لابد أن تقبلوا بهذا الرسم الساخر. هذه هي العلمانية. لو تحدثنا عاما كاملا عن مساوئ العلمانية ربما ما كنا سنفعل ما فعل مكروه في هذا اللقاء. ومن الهام أن ندافع عنه لأن هذا هو القانون الذي يريده الشعب الفرنسي. العلمانية هي جاهلية القرن 21. العلمانية كفر وإجرام. طبعا مكروه طوال الحوار حاول أن يربط بين العلمانية وبين حرية التعبير، وكأن العلمانية تعني حرية تعبير، وهذا كذب. كذب. ركزوا في الكلام القادم لأنه يفكك العلمانية من داخلها إن شاء الله. العلمانية هي حق البشر فقط في تشريع القيمة والصواب والخطأ والمباح والممنوع. هذا هو تعريف العلمانية الأوحد. فلو رأى البشر داخل نظام علماني حرية التعبير في سب النبي صلى الله عليه وسلم، فهذا لا يعني أن العلمانية تقرر حرية التعبير. كلا، هذه الحرية في هذا التعبير المعين والذي هو سب النبي صلى الله عليه وسلم أجازه هؤلاء البشر، ويمكن لنفس هؤلاء البشر أن يمنعوا حرية التعبير في موضوع آخر. إذن المرجع ليس في حرية التعبير، وإنما المرجع في قرار البشر. إذا قرروا حرية التعبير في هذا الموضوع صار مباحا، وإذا منعوها في موضوع آخر صارت ممنوعة. فالمرجع في العلمانية هو قرار البشر وليس حرية التعبير. فحرية التعبير لم تبح في مواضيع معينة لأنها نتاج العلمانية، كلا، وإنما لأن البشر قرروا حرية التعبير في هذه المواضيع، ولذلك فكثير من المواضيع ليس فيها حرية تعبير. في النظام العلماني ليس فيها حرية تعبير إطلاقا. لماذا؟ لأن البشر قرروا أنه ليس هناك حرية تعبير في هذه المواضيع. مثال على ذلك محرقة الهولوكوست. ممنوع التشكيك في أعداد اليهود الذين قتلوا وأحرقوا في محرقة الهولوكوست. من يشكك في عدد اليهود الذين قتلوا على يد النازية هذا يسجن لعشرات السنوات في النظام العلماني. في فرنسا حرية التعبير عن هذا الموضوع تعد جريمة. على فكرة يا هيثم، أنا لا أقتنع بهذا الكلام. معقولة في فرنسا ممنوع حرية التعبير في هذا الموضوع أو حتى مجرد التشكيك في هذا الأمر؟ يا عم أنا آسف، أنا أفتري على العلمانية. فهناك في فرنسا قانون يعاقب مراجعة التاريخ لأن الكثير من الناس بنوا معاداة السامية على نكران المحرقة. فهناك في فرنسا قانون يعاقب مراجعة التاريخ لأن الكثير من الناس بنوا معاداة السامية على نكران المحرقة. في فرنسا قانون يعاقب مراجعة التاريخ. مجرد أن تقوم ببحث تاريخي يراجع أعداد قتلى المحرقة هذه جريمة يعاقب عليها القانون. وطبعا أي تلكيكة عشان يبرروا منع حرية التعبير في هذا الموضوع. يقول لك أصل من يشكك في أعداد القتلى هذا معادي للسامية. إيه علاقة عمل بحث تاريخي موثق للنظر في أعداد الذين قتلوا في المحرقة بأن تعادي السامية؟ ما العلاقة أصلا؟ هذه حرية تعبير ممنوعة في فرنسا. البحث التاريخي في هذا الموضوع مجرم يعاقب صاحبه بالسجن. طيب ما يمكن فعلا أعداد القتلى غير صحيحة، ربما هي أكثر ربما هي أقل. دعني أقوم بعمل بحث تاريخي في هذا الموضوع، ممنوع، تسجن فورا. المؤرخ ديفيد إيرفينغ سجن، تم سجنه لمجرد قيامه ببحث تاريخي في هذا الموضوع. كثيرون سجنوا في الأعوام الماضية لهذا السبب. سيبك من المحرقة. هل تستطيع زوجتك أن تنزل بالنقاب في فرنسا؟ غرامة 3000 جنيه فورا، 150 يورو. هل تستطيع أنت كمسلم أن تمارس تشريعات دينك كاملة في فرنسا؟ في فرنسا أنت ملزم بالدستور العلماني الفرنسي. حتى في قوانين الأحوال الشخصية مثلا يمنع ويجرم الزواج بزوجة ثانية، هذا ممنوع. طيب ماذا عن الزنا ب10,000 عشيقة؟
لا مشكلة، مباح. أما زوجة ثانية بزواج طاهر عفيف جريمة في فرنسا، من يرتكب هذه الجريمة يطرد خارج فرنسا. فأنت في فرنسا ملزم بالدستور العلماني الفرنسي. العلمانية هي حرية الفواحش، حرية الكفر. أما حرية الإيمان، حرية الدين في النظام العلماني، فهذا عليه قيود كثيرة. لا تستطيع أن تمارس إيمانك بحرية كما تحب وكما تريد وكما شرع ربك في النظام العلماني. فالعلمانية هي في إمكانية الإيمان أو عدم الإيمان في آن واحد من دون أن يكون هناك تبعات على مواطنتك. إذن هي قانون حرية. والله كذب. أنت في دولة علمانية ملزم بالدستور العلماني. الناس في النظام العلماني هم من يقرر الصواب والخطأ، المباح والممنوع، ويلزمونك أنت أيا كان دينك بما في دساتيرهم وتشريعاتهم. الناس في النظام العلماني هم من يقرر الصواب والخطأ، المباح والممنوع. وفي مثل هذا نزل قول الله عز وجل: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. اتخذوا الأحبار والرهبان أربابا، لكن هم لا يعبدون لا الأحبار ولا الرهبان. نعم هذا صحيح، لكن لما جعلوا الأحبار والرهبان هم من يقرر الصواب والخطأ، المباح والممنوع، أصبحت تلك هي عبادتهم. وهذا هو تفسير الآية بإجماع المفسرين. فما أجازه الأحبار والرهبان صار جائزا، وما منعوه صار ممنوعا، فهذه هي عبادتهم. أنت بهذا تعبد الأحبار والرهبان، تجعلهم أربابا. هو أنت فاكر العبادة في الصلاة والصوم فقط؟ كلا، من يلتزم بشرع غير شرع الله فكأنه يعبد غير الله. بنفس هذا القياس فالعلمانيون جعلوا تقرير البشر ربا من دون الله، رضوا بشرع البشر من دون شرع الله، فكأنهم اتخذوا العلمانية ربا من دون الله. والمصيبة يريد العلمانيون مني كمسلم أن أقبل بما أجازوه وأن أمتنع عما منعوه. لماذا تلزمني بنظامك العلماني في حياتي وسلوكياتي؟ هذه المعضلة هي مصدر الأزمة الحالية. العلمانية تريد أن تكون هي المشرع الأوحد ولا تقبل بأي تعددية في النظام العلماني. طيب المسلم يريد أن يطبق دينه، فهنا تظهر الأزمة بوضوح أن العلمانية لا تقبل أي تعددية، لا تقبل حرية الإيمان، بل هي تطلب مني أن أرضى بهذه الرسوم المسيئة. هذا مناقض للإيمان يا مكروه. أن أقبل بهذه الرسوم هذا مناقض لإيماني. فكيف تقول لي أن العلمانية تعني حرية الإيمان وفي نفس الوقت تطلب مني أن أقبل بهذه الرسوم؟ هذا تناقض ظاهر واضح جلي. فالعلمانية هي في إمكانية الإيمان أو عدم الإيمان. فالعلمانية هي في إمكانية الإيمان أو عدم الإيمان. إمكانية الرسم والرسم الساخر أو الكاريكاتير، هذا هو قانوننا، وهو يأتي من بعيد، من نهاية القرن التاسع عشر، ومن الهام أن ندافع عنه. رأيتم هذا التناقض؟ آمن كما تحب، لكن لابد أن تقبل بالسخرية من النبي صلى الله عليه وسلم. أي إيمان هذا؟ اتخذوا العلمانية ربا من دون الله. العلمانية هي هبل القرن 21 بلا منازع. هبل الذي يقرر الصواب والخطأ، المباح والممنوع. مجدوا العلمانية لأنهم يمجدون هوى أنفسهم. ما تهواه أنفسهم هو الدين الذي يسيرون عليه. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه؟ أنا كمسلم لا مشكلة عندي أن يعبد هؤلاء هبل، لا مشكلة عندي أن يعبدوا أهواءهم كما يحبون، فليفعلوا ما شاءوا، حسابهم على ربي. لكن أن يلزموني أنا المسلم بما قرروه وأن يمنعوني مما منعوا منه أنفسهم، فهذه جريمة. هذه جريمة العلمانية الكبرى بحق الإسلام، أنها تلزمك بما أجازت ولا تقبل أي تعددية، لا تقبل قيما موازية، لا تقبل إلا تشريعها هي. هذه مشكلة العلمانية التي لم يفهمها مكروه، وأظنه لا يريد حتى أن يفهمها. هذا مصدر الأزمة الحقيقية. العلمانية لا تستطيع توفير تعددية قيمية تحفظ دين الآخرين، لا تستطيع أن تضمن لهم تطبيق دينهم كما يريدون. العلمانية لا تجيز حرية الإيمان. إذا أردت أن تكون مسلما في نظام علماني
فحاول أن تصبغ إسلامك بالصبغة العلمانية، يصير مجرد إسلام طقوسي لا أكثر. العلمانية هي مصدر الإشكالية. العلمانية أدت لمشكلات كثيرة في الغرب، هي التي صنعت العبثية والعدمية في العقل الغربي، هي التي ولدت حربين عالميتين، وهي كفيلة بصناعة شتاء نووي مرعب قد يدمر العالم في أي وقت. العلمانية أباحت قتل ملايين الأجنة، أباحت الإجهاض في الغرب، أباحت الحرية الجنسية، وتبيح أي إبادة شمولية. العلمانية هي التي صدرت نموذجها إلى كل العالم وتلزم مواطنيها بالالتزام بقيمها. العلمانية تبيح ما حرم الله وتحرم ما أحل الله، فهي دين آخر تماما. العلمانية كفر وإلحاد، كفر بالله وأنبيائه ورسله، وكفر بشرع الله. العلمانية دين تمرد على شرع الله سبحانه. قال ربنا سبحانه: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. فإذا كنت مؤمنا فليس لك أن تشرع من عند نفسك، وإنما تلتزم بشرع ربك. فالعلمانية كفر بالله، وهي أيضا كفر بالإنسان وكفر بكرامة الإنسان وحق الإنسان. العلمانية هي هبل القرن 21، هي جاهلية هذا العصر بلا منازع. والسلام عليكم. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.